طيب نسمي الله كده ونبدأ مع بعض شرح chapter 3 which is classical macroeconomics output and employment. طيب أول حاجة فيه بيتكلم على مجموعة من النظريات. أول حاجة اتكلم عنها الكتاب اللي هي الماكرو ايكونوميك أو الماكرو ايكونومكس. Macroeconomics oriented in 1913 after the Great Depression in 1929. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الماكرو ايكونوميك ابتدى في سنة 1930 بعد ما حصل الجريت ديبريشن في سنة 1929. النقطة اللي بعد كده The problem of Great Depression added urgency to the study of macroeconomic question. يعني المشاكل اللي حصلت أو اللي نتجت من الجريت ديبريشن أدت إلى إن هو يكون بقت حاجة ملحة إن هم يدرسوا الماكرو ايكونوميك questions. طيب بعد كده the book containing the general theory of employment, interest and money by John Maynard Keynes published in 1936. بعد كده الكتاب اللي اتكلم على النظرية بتاعت the general theory of employment and interest and money ده كان اتنشر في سنة 1936 من خلال العالم جون ماينارد كينز. بعد كده بيقول لي جون ماينارد كينز termed classics to refer all the economic who had written macroeconomic issue before 1936. يعني جون ماينارد كينز سمى الكلاسيكس دول على الناس اللي هم او الاقتصاديين اللي هم كتبوا في الماكرو ايكونوميك ايشو بيفور قبل 1936. طيب مين بقى الناس دول؟ أول واحد كان آدم سميث، الكتاب بتاعه كان Wealth of Nation 1776. تاني حد اتكلم كان ديفيد ريكاردو Principle of Political Economy وده كان سنة 1817. بعد كده كان جون ستيوارت مال وده كان الكتاب بتاعه Principle of Political Economy وده كان سنة 1848. آخر حد كان مارشال وده كان Principle of Economics 1920. بعد كده برضو بوجو وده برضو اتكلم في الكتاب بتاعه اللي هو Principle of Economics وده كان 1933. ننتقل للنقطة اللي بعد كده Classical أو Classics and the New Classics differ on micro issue. يعني الكلاسيك والنيو كلاسيك أو الكلاسيكيون والنيو كلاسيك اختلفوا في المايكرو ايكونوميك ايشو في بعض القضايا اللي تتعلق بالمايكرو ايكونوميك. However ولكن they are same on the macroeconomic issue ولكن اتفقوا في الماكرو ايكونوميك ايشو. جميل. بعد كده classical economists emphasize the importance of real forces in determining the wealth of nation. اللي هم الاقتصاديين الكلاسيك دول أكدوا على الامبورتنس أهمية of real factor على العوامل الحقيقية in determining the wealth of nation اللي بتحدد ثروات الأمم. They believe on كانوا بيعتقدوا في the free market mechanism concept. كانوا بيعتقدوا في فكرة الفري ماركت ميكانيزم concept اللي هي السوق الحر وإن الحكومة ما تتدخلش في الأسواق. Money plays the role of facilitating transaction as the medium of exchange. يعني الماني كانت بتلعب الدور الوحيد اللي هو facilitate transaction اللي هي وسيط لتبادل المعاملات as a medium of exchange. بعد كده they also mistrust the role of government. هم برضو اتكلموا على دور الحكومة وشككوا في دور الحكومة، ما كانش عاجبهم ان الحكومة تتدخل في الماركتس. النقطة اللي بعد كده stressed the role of individual self-interest in solving macroeconomic issue. أكدوا برضو على فكرة إن دور individual self-interest في حل المشاكل بتاعة الماكرو ايكونوميك. برضو لسه بنتكلم في classical theory of employment output outline. أول حاجة البرودكشن فانكشن. اتكلموا في البرودكشن فانكشن ودي كانت عبارة عن
واتكلموا برضو هم اتكلموا في 4 حاجات. اول حاجه كانت البرودكشن فانكشن، تاني حاجه the demand for labor، تالت حاجه the supply for labor، واخيرا labor market equilibrium. طيب هنتكلم الاول على البرودكشن فانكشن. The production function summarizes the relationship between total output and total input assumed a given technology. يعني ايه الكلام ده؟ البرودكشن فانكشن ديت لخصت العلاقه ما بين التوتال اوتبوت والتوتال انبوت assuming a given technology. هنفترض ان في تكنولوجيا معينه. دي اول فانكشن معانا اللي هي y equal function في ال k وال n parameters. ال y ديت equal total output، ال k هي equal برضو ال stock of capital، وال n ال quantity of labor اللي هو حجم العمالة. وده الشكل اللي بيوضح ال production function of MPN curve. أول حاجة عندنا ال constant return اللي هو العائد الثابت، بعد كده ال dimension return، بعد كده ال negative return. يعني إيه برضو العلاقة؟ هنركز على الرسمة ديت بتوضح ال N اللي هم حجم العمالة، والبرودكشن اللي هي ال Y أو الجيت. في الأول بعد حجم عمالة معينة بيكون constant return، دخل ثابت. بعد كده الدخل ده بيقل مع زيادة العمالة، بعد كده بيحصل نيجاتيف ريتيرن، الدخل بيقل. ولو شفناها في اللي هي الرسمة الثانية المارجنال برودكت اوف ليبر، وديت بتوضح العلاقة ما بين الام بي ان والان. طيب لو نقارن ما بين الرسمتين كده، الفيرتيكال او المحور السيني، هنا الان ثابته وهنا الان ثابته، الهوريزونتال سوري. اما هنا كان بيتكلم عن الواي اللي هو الاوتبوت، اما هنا الام بي ان. برضو هنا بقى بيوضح العلاقه ما بين المارجنال برودكت اوف ليبر. اول حاجه بعد عاملين اتنين كان constant rate، بعد كده بيحصل dimension return، بعد كده negative return. وده برضو بيوضح الشكل اللي احنا كنا بنتكلم عنه. لو بصينا كده فوق من 0 ل 2 كان الاوتبوت من 0 ل 10، بعد كده 20، فالمارجنال او الام بي ان ثابت 10. بعد كده من اول 3 بيبدا بقى يقل dimension return لحد ما بيوصل ل 6 negative return. طيب ده كان اول جزئيه. الجزئيه الثانيه اللي بيتكلم عنها الشابتر the demand for labor. دي فيها ايه؟ شوف how much labor do firm want to use. قد ايه الشركات بتحتاج ان هي تعين laborers او عماله عشان تستخدمها. ديت كانت القضيه الرئيسيه او الرئيسه في demand for labor. Firm owner are the purchaser of labor demand for labor. يعني اصحاب الشركات هم اللي كانوا البرشيز، هم اللي بيشتروا العماله ديت، او هم اللي بيحددوا الديماند على الليبر. assumption hold the capital stock fixed short run analysis. احنا بنتكلم في ان الكابيتال ستوك هي fixed، وبنتكلم في الشورت ران analysis. workers are all alike، يعني العمالة كلها زي بعضها. يعني مش بيتكلموا هنا بقى ان في عامل عنده سكيلز اكتر من عامل تاني، لا هم بيحطوا الاسامبشن ان الوركرز كلهم alike. labor market is competitive، يعني بيتكلموا هنا في ال competitive market اللي هي سوق المنافسة الكاملة. finally firm maximize profit، وان الشركات ديت بتشتغل عشان تحقق ربح وتماكسمايز its profit. لسه احنا بنتكلم في ال demand for labor. the marginal product of labor and labor demand. دي فيها ايه؟ the firm owner will employ the labor till the point where the marginal cost of product of producing a single output equal marginal revenues received from sale. يعني ايه برضه الكلام ده؟ يعني الفيرم اونر صاحب الشركه والامبلوي هيعين الليبر، تمام، till لحد a point او till the point لحد النقطه اللي من خلالها where the marginal cost of producing a single output
المارجنال كوست عشان ينتج وحدة واحدة equal marginal revenue received from its sales، تساوي المارجنال ريفينيو العائد من السيل. طيب بعد كده الام سي اللي هي equal marginal labor cost. labor is the only input، assumption برضو ان الليبر هو الانبوت الوحيد. MC equal W divided by MBN where ال W ديت equal الwage الريت and MBN ديت equal the number of unit produced by additional unit of labor with the condition of profit maximization as MC equal price. احنا متفقين ان في ال competitive market ال MC لازم بتيكوال البرايس او المارجنال كوست بيكوال الريفينيو اللي هو equal البرايس. النقطة اللي بعد كده P equal W divided by MPL or W على B. يعني الفرق ما بين الأولى والثانية إن الأولى بيتكلم على الأجر، هنا بيتكلم على الأجر الحقيقي. طيب or هنا بقى هيخلي ال W في طرف لوحدها فهيقول MBN multiply by P. So the firm owner will hire up to the point where revenue obtained from additional output produced by one more worker MBN times P is equal to the money wage paid to the worker. يعني ايه برضو؟ ان الفيرم اونر صاحب الشركة will hire هيعين لحد النقطة where revenue اللي هي الأرباح obtained from additional output produced by one more worker لازم بقى تساوي ايه؟ the money wage paid to the worker. يعني الأرباح اللي جاية للشركة لازم تساوي العائد اللي جاي للشركة أو الفلوس اللي بتدفع في العامل ده. لسه بنتكلم في ال demand for labor. How much labor do firm want to use? Analysis the margin, costs and benefit of hiring one extra workers. هنحلل بقى الكوستس والبنفيتس اللي ممكن تيجي من ان احنا نهاير او نعين extra worker. If real wage W greater than marginal product of labor اللي هي ال MPN profit raises if number of workers decline. لو الويج أكبر من ال MPN يبقى الأرباح ديت هتزيد لو إحنا قللنا العمالة دي لأن هما الفلوس اللي بياخدوها أكتر من ال MPN أو العائد اللي جاي للشركة. على النقيض if the W smaller than MPN profit raises if the number of worker increases. عكس اللي احنا قلناه لو الويجز يبقى اقل من الام بي ان لا انا هحتاج ان انا ازود العماله بتاعتي عشان ازود الارباح لان احنا متفقين ان لازم ال W equal MBN to maximize profit. Firm profit are highest ايوه بقى ده اللي احنا كنا بنتكلم فيه when W equal MBN. note لاحظ ان ال W هي ال W على ال B اللي هو الريال wage. بيديني الرسمة بتاعت labor demand for firm وده شكل ال MBN بيبقى برضو عند بياخد الشكل اللي هو الشكل ده عند two workers بيبقى ثابت بعد كده بيقل لحد النيجاتيف. شوف بعد كده السمري بقى بتاع الكلام اللي احنا قلناه comparing the benefit and the costs of a change in the amount of labor. طيب ده بقى الشكل اللي بيوضح السمري للكلام اللي احنا قلناه كله. نركز فيه كده. بيقول لي to maximize profit عشان ازود البروفيت. national term لو ال MBN greater than W يبقى انا increase employment if for one additional worker
لو ال MBN أكتر من ال W، أو ال MBN أكبر من الريال ويج هيها، أو ال B في ال MBN أكبر من ال W، أو ال MRBN أكبر من ال W. هنعرف الترمز ديت. لو الأربعة دول أكبر من الأجر، فأنا هحتاج إن أنا increase employment for an additional worker. على النقيض، لو ال MBN هو اللي أقل، هحتاج إن أنا أعمل decrease للemployment. ال MBN ديت ال marginal product of labor، ال B هي ال price of output، ال MRBN ده ال marginal revenue product of labor equal P في ال MBN، ال W اللي هو ال nominal wage، وال W على ال P اللي هو ال real wage. طيب، ما زلنا في ال demand for labor. Labor demand curve show relationship between real wage rate and the quantity of demand. بيوضح الديماند بقى، الكيرف بيوضح العلاقة ما بين الريال ويج والكوانتيتي اوف labor، الشكل اللي احنا كنا لسه شايفينه من شوية. It's the same as MBN curve since هو ال MBN curve since W equal, divided by B equal the MBN at equilibrium. So the labor demand curve is downward sloping from to higher less labor the higher the real wage. يعني ايه الكلام ده برضه؟ هو بيقول لي هنا ان الديماند كيرف بيكون داونورد، تمام، اللي هو واخد الشكل ده. طب ليه؟ لان الفيرم وانت تو هاير ليس، الفيرم هتحتاج ان هي تعين ناس قليله يعني. if the higher real wage، كل ما الريال ويج يزيد، كل ما الشركه هتعين عماله اقل، لان هي مش عايزه تخسر. طيب، factors that shift the labor demand curve. ايه بقى العوامل اللي ممكن تعمل shift الديماند curve؟ لاحظ and note a change in the wage causes a movement along the labor demand curve not shift the curve. يعني ايه؟ ال change in the wage، التغير في الويج causes a movement along labor demand curve. يعني التغير في الويج بيديني او بيسبب movement along على الديماند، لكن مش بيعمل shift. not a shift on the curve. طب ايه بقى اللي بيعمل shift؟ اول حاجه supply shock. يعني ايه supply shock؟ يعني زياده كبيره قوي في السبلاي، او نقص شديد. beneficial supply shock raises MBN so shift the labor demand curve to the right. يعني الفوائد اللي بترجع على من السبلاي شوك ديت ان هي بتزود الام بي الارباح اللي جايه للشركه. سو بينتج عن كده بقى بيحصل شيفت للليبر ديماند كيرف لليمين opposite for adverse supply shock. وبرضه يحصل العكس لو كان السبلاي شوك ده بالديكريز. بعد كده size of capital stock. size برضه of capital stock, higher capital stock raises MBN. So shift the labor demand curve to the right. برضه لما بيحصل زيادة في الكابيتال ستوك، ده بيؤدي لزيادة في الام بي ان، ولما يحصل زيادة في الام بي ان بيحصل شيفت للليبر ديماند كيرف تو ذا رايت، والعكس صحيح. طيب، the demand for labor aggregate labor demand دي بقى الاجريجيت الكلي. aggregate labor demand is the sum of all firm labor demand. يعني الاجريجيت ليبر ديماند ده عباره عن المجموع بتاع الفيرمز ليبر ديماند، مجموع الشركات كلها اللي في الماركت. some factors اللي هي السبلاي تشوك والسايز اوف كابيتال that shift the firm labor demand cause shift in aggregate labor demand. هيها العوامل اللي بتأثر في الشركة الواحدة، هيها اللي بتأثر في الاجريجيت ديماند. وده رسمة بتوضح الشيفتنج للاجريجيت demand. The effect of beneficial supply shock on labor demand بيحصل shift to out to upward. alright. summary للكلام اللي احنا قلناه. الفاكتورز
the shift اللي هي بتعمل shift للاجريجيت labor demand curve. an increase in productivity بيعمل ايه؟ cause the labor demand curve to shift. بيخلي ال labor demand curve يحصل له shift to right. reason بقى beneficial supply should increase MBN and shift MBN curve up to the right. وبرضه الكابيتال ستوك بيعمل shift لل to the right. بعد كده النقطة الثالثة the supply of labor. supply of labor دي فيها ايه بقى؟ supply of labor is determined by individual. ديت بتتحدد من خلال individuals اللي هي الأفراد. أما الثانية اللي هي demand for labor كانت بتتحدد من خلال بالظبط الشركات. بعد كده aggregate supply of labor is the sum of individual labor supply. برضه aggregate labor supply هو عبارة عن the sum المجموع بتاع individual labor supply. labor supply of individual depend on labor leisure choice. الليبر سبلاي ده بقى بيتحدد او بيعتمد على ايه؟ بيعتمد على الليبر او الليجر تشويس. يبقى انا بختار ما بين الليبر ان انا اشتغل او الليجر ان انا مش اشتغل او اللي هو وقت الفراغ يعني. which in terms income leisure trade off. وده اللي بحدد عنده الانكم ليجر تريد اوف اللي هو المقايضه ما بين الانكم او الليجر. utility depend on consumption and leisure. اليوتيليتي دي بقى بتعتمد على يا اما الكونسامشن يا اما الاستهلاك او الوقت الفراغ. need to compare cost and benefits of working another day. هنحتاج ان احنا نقارن دلوقتي ما بين الكوستس والبنفيتس of working another day. ايه التكاليف اللي ممكن ان انا اتكلفها لو انا اشتغلت يعني وقت اضافي او يوم زياده، وايه الفوائد اللي ممكن تعود عليا لو انا اشتغلت يوم زياده. الكوستس دي بتتمثل في اللوسز اوف ليجر تايم. بس بالظبط هو الخساره اللي انا بخسرها ان انا بخسر الليجر تايم وقت الفراغ بتاعي. البنفيت more consumption since income is higher. البنفيت اللي هتعود عليا ان انا هستهلك كتير لان الانكم بتاعي هيزيد لو انا اشتغلت يوم زياده او اشتغلت وقت زياده اكتر من اللي انا بشتغل. if benefits of working another day exceed cost work another day. لو الفوائد ديت يعني بتاعت ان انا اشتغل another day بتكسيد ازيد من الكوستس so why not ان انا اشتغل يوم زياده. اخر حاجه keep working additional till benefit equal cost. تخليك اشتغل لحد ما البنفيتس العوائد ديت equal الكوستس بتاعتك. الشكل ده بيوضح العلاقة ما بين ال income leisure trade-off وال time اللي هو 24 hour of leisure. أول حاجة بيقول لي horizontal axis represents the leisure per day. ال horizontal axis ده بيمثل ال leisure per day اللي هو 24 hour. ده ماكسيمم اليوم ما فيهوش أكتر من 24 ساعة. vertical axis represents the real income وده اللي هو W divided by P multiplied by the number of hours worked. U1, U2, U3 are in different curve and shows a combination of income and leisure in that the individual get equal satisfaction. يعني Y1 Y2 Y3 دول in different curve بتوع أفراد مختلفة. تمام؟ النقطة أو المماس اللي هو عند A و B و C ديت النقطة اللي هي الماكسمايز اللي هي بتحقق له يعني أكتر حاجة ممكنة. تمام؟ are in different curve and shows a combination وديت بتوضح الكومبينيشن ما بين الانكم والليجر. the individual get equal satisfaction وديت اللي بتحقق لكل واحد فيهم الساتسفاكشن بتاعه. الرسمة اللي تحت بقى بيتكلم على ال slope of indifference curve gives the rate at which individual is willing to trade off leisure of income. السلوب بتاع الانديفرنس كيرف ده بيوضح الريت اللي من خلاله الافراد بترغب is willing to trade off ان هي تقارن ما بين الليجر for income. لسه الشابتر ما اكتملش. انا اكتفيت بالجزء ده. يا رب يكون يعني كان مفيد بالنسبة لكم. السلام عليكم.